السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن حمى الضنك، وفي بعض البلاد بنسميها حمى الدنك، وفي بعض البلاد بنسميها حمى تكسير العظام. المرض ده أساسا موجود في المناطق الاستوائية أو شبه الاستوائية، يعني موجود في المناطق بتاعتنا، المناطق العربية بتاعتنا. والمرض ده أساسا هو مرض فيروسي بينتقل من الشخص المصاب للشخص السليم عن طريق أنثى بعوض الإيدز إيجيبتاي أو الزعجة المصرية. هذا المرض هاجمنا في مصر عام 2017، وأصاب منطقة راس غارب والمنطقة بتاعة البحر الأحمر. وبرضك المرض ده اساسا هاجم السعوديه وهاجم اليمن وهاجم زي ما قلنا دول كتير قوي في المنطقه بتاعتنا. وبرضك هو من ضمن الامراض الموجوده بكثره في جنوب شرق اسيا وفي الامريكتين. المرض ده اساسا لازم ناخد بالنا منه كويس قوي في الفترات اللي فيها هطول امطار وتكاثر اعداد البعوض، لان لازم نتوقع حمى الدنج في هذه الفتره. حمى الدنج ديت بتؤدي إلى ارتفاع في درجة الحرارة، وزي ما قلنا هذلان وضعف عام وصداع شديد وآلام خلف العينين. والمرض ده أساسا يعني بيبقى الجسم الإنسان مكسر تقريبا أو بيوجعه جدا جدا. لكن المرض ده اساسا من 80 ل 90% الحاله بتاعته بيخفوا بعد حوالي 5 ايام او اسبوع، وبيشفوا بدون مشاكل وممكن يتعالجوا في البيت. حالات بسيطه تقريبا حوالي 5% بتحصل لهم مضاعفات. وال5% اللي بتحصل لهم مضاعفات دي، المضاعفات عباره عن حمى نسفيه، او بيحصل لهم هبوط في ضغط الدم، وبيحصل لهم نوع من انواع الصدمه. احنا لما نتكلم عن حمى الضنك دهيت، زي ما اتفقنا هم حوالي 4 فيروسات احنا كنا نعرفهم. ازداد عليهم نوع تاني من الفيروسات اللي هي بتسبب حمى الضنك، بقوا حوالي 5 أنواع. أي نوع منهم يصيب جسم الإنسان بيعمل حاجة اسمها مناعة مستديمة، لكن بالنسبة لل4 أنواع التانيين بيعمل مناعة محدودة. لما بيحصل إن نوع من أنواع الفيروسات بيصيب جسم انسان كان خد الفيروس قبل كده، ده بيحصل بعد كده هو منه مشاكل وبيحصل تفاعلات، وممكن هو ده اللي بيؤدي الى مضاعفات الحمى الضنك، او مضاعفات زي النزيف او زي الصدمة. زي ما اتفقنا هو اساسا ايه هي المناطق اللي احنا بنتوقع فيها حدوث هذا المرض؟ المناطق دي عبارة عن اللي هي المناطق العشوائية اللي بيبقى فيها مياه من المنازل، أو يعني لأن البعوضة دي أكتر بتيجي على أسطح المنازل، مثلا بتتكاثر على خزانات المياه أو على الكاوتش اللي هو أساسا غير مستعمل ويبقى مليان مية، أو بيبقى آبار ميه غير مستعمله راكده. هو او بيبقى على قصيص الزرع. يعني هو بيبقى موجود حوالين المنازل، النوع ده من البعوض. طيب بالنسبه للتسميات بتاعه المرض، احنا اتفقنا ان هو بنسميه تكسير عظام، بنسميه ابو الركيب، بنسميه حمى عدن. طيب بالنسبه للاسباب بتاعته، احنا اتفقنا ان هو 5 انواع من الفيروسات اللي هي بتسبب حمى الضنك. طرق انتقال المرض بينتقل من الشخص المصاب للشخص السليم عن طريق البعوضة أو أنثى البعوضة اللي هي إيدز ايجيبتاي. بيقعد تقريبا فترة حضانة حوالي من 4 5 أيام في البعوضة قبل ما ينتقل إلى الشخص المصاب. البعوضة دي أساسا ليها فترات بتلدغ فيها الإنسان. عادة بتلدغه في فترات الفجر وقبل الغروب. وقلنا إن فترة الحضانة في البعوضة يعني حوالي أسبوع 10 أيام بالكتير، تتكاثر فيها داخل أمعاء البعوضة
وبتستقر بعد كده في الغدد اللعابية للبعوضة، وبعد كده بتبقى مهيئة إن هي تصيب شخص آخر سليم عشان تعديه. طيب الأنثى البعوض دي بتبقى مصابة طول عمرها، خلاص هي خدت المرض الفيروسي، وبالتالي هي بتتغذى على الأشخاص وبالتالي بتعديهم. بالنسبة للإنسان بقى، احنا أساسا قلنا إن المريض بتصيبه أعراض زي الإنفلونزا، بس ارتفاع درجة الحرارة بيوصل في بعض الأحيان ل 40 درجة، وبيحصل لهم زي ما قلنا صداع شديد، ألم خلف العينين، ألم في العضلات والمفاصل، غثيان، قيء، طفح جلدي. بتستمر الأعراض دي غالبا في حدود حوالي من 3-4 أيام لأسبوع. طبعا في بعض الأحيان بتحصل مضاعفات، ويحصل ألم شديد في البطن وقيء مستمر، وبيحصل زي ما اتفقنا نزيف في بعض الأحيان من اللثة أو من الأنف. في بعض الأحيان بينزل دم في البول أو في البراز، أو بيحصل المريض يتقيأ دم، بيحصل صعوبة في بعض الأحيان في التنفس، بيحصل إن المريض ده يصاب ببرودة وهيحس برعشة وإرهاق شديد جدا. طب إحنا بنشخص المرض ده إزاي؟ المرض ده أساسا بنشخصه باختبار البي سي ار، بنعرف نوع الفيروس إيه، او باختبارات اللي هي الاجسام المضاده اللي هو الاميونوجلوبولين جي والاميونوجلوبولين ام، وبالتالي احنا بنعرف نوع الفيروس. زي ما اتفقنا اساسا المرض ده بيحصل له مضاعفات، وهي دي نقطه الخطوره اللي بتحصل. يعني المريض ده اساسا بيحصل نقص في الصفائح الدمويه، وفي بعض الاحيان بيحصل ارتشاح من الاوعيه الدمويه، وبالتالي بيحصل زي كدمات في الجلد ونزيف في الجلد. المريض ده اساسا في بعض الاحيان الضغط بتاعه بيبقى واطي جدا جدا لدرجة حدوث صدمة من كتر ان الضغط بتاعه بيبقى واطي، وممكن يؤدي في هذا الى الوفاة. نسبة الوفيات في هذا المرض من 1-5%. بالنسبة للعلاج، أهم حاجة راحة. بنديله سوائل إما عن طريق الفم أو إما عن طريق الوريد، وفي بعض الأحيان بننقل دم، وفي بعض الأحيان بندي باراسيتامول كمسكن للألم. لكن بنتحاشى الأسبرين، وبنتحاشى البروفين والكتافلام والأقراص اللي هي ممكن تعمل لنا مشاكل وتزود النزيف. أهم شيء في هذا المرض تجنب لدغات البعوض، يعني الوقاية أهم من العلاج في هذا المرض. بالنسبة للقاح، هو ظهر لقاح حديثا سنة 2015 بنديه للناس اللي هم من سن 9 سنين لسن 45 سنة. اللقاح ده أساسا نسبة الأمان فيه عالية، لكن أهم شيء الوقاية زي ما اتفقنا، التخلص من البعوض. وبالتالي لازم نغطي ونعمل تنظيف لجميع الخزانات وأحواض المية تقريبا كل أسبوع. لازم بالنسبة للمناطق اللي هي الموبوءة لازم يبقى فيه ناموسيات. بالنسبة ناخد بالنا من المزهريات أو الآنية بتاعت النباتات، نخلي بالنا منها إن ما يبقاش فيها بعوض. في بعض الأحيان بننصح باستخدام كريمات طاردة للبعوض، أو بنغطي الجسم بملابس بأكمام طويلة. في بعض الأحيان بنستخدم مبيدات حشرية. في أبحاث دلوقتي موجودة إن في أنواع معينة من الأسماك بتهاجم اليرقات بتاعة البعوض بطريقة بيولوجية. في أبحاث برضك موجودة دلوقتي بتعمل تغيير في الجينات بتاعة الذكور بتاعة البعوض عشان يحصل إنتاج نوع من أنواع البعوض اللي هو لا يستطيع الطيران. في يعني أبحاث على بكتيريا معينة بتهاجم البعوض وبتخليه يعني ما يقدرش يعني يطير، أو ما بيقدرش إن هو أو يموت. في
ابحاث كتيره دلوقتي على الحرب البيولوجيه على البعوض والتخلص منه. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.